الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم كلمة طيبة كلمة طيبة جرى كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كلمة توحيد جرى كلمة توحيد كلمة توحيد لا إله إلا أنت واحد الله ثاني لك محمد رسول الله
إمام المتقين إمام المتقين رسول رب العالمين رسول رب العالمين كلمة تمجيد كلمة تمجيد لا إله لا إله إلا أنت إلا أنت نورا يهدي الله نورا يهدي لنوره بنوره من يشاء محمد رسول الله محمد رسول الله إمام المرسلين محمد المرسلين خاتم النبيين إيمان مجمل إيمان مجمل إيمان مجمل إيمان مجمل آمنت بالله آمنت بالله كما هو كما هو بأسمائه بأسمائه وصفاته وصفاته وقبلت جميع وقبلت جميع أحكامه أفعاله وأركانه وأركانه إيمان مفصل إيمان مفصل آمنت بالله آمنت بالله وملائكته وملائكته إيمان مجمل إيمان مجمل آمنت بالله آمنت بالله كما هو كما هو بأسمائه بأسمائه وصفاته وصفاته وقبلت جميع وقبلت جميع أحكامه أحكامه وأركانه إيمان مفصل إيمان مفصل آمنت بالله آمنت بالله وملائكته وملائكته وكتبه وكتبه ورسله ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر والقدر والقدر خيره خيره وشره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت وبعث بعد الموت إني وجهت إني أجعت وجهي للذي وجهي للذي فطر السماوات فطر السماوات والأرض والأرض حنيفا حنيفا وما أنا من المشركين وأنا من المشركين سنة سبحانك سبحانك اللهم اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا